ازيكم يا جدعان عاملين ايه؟ واهلا بيكم في تحدي خطير النهارده. للاسف فيديو النهارده مش هيكون زي كل مره في المزرعه ونقول النهارده هناكل الكلاب ونعمل حاجات عاديه. فيديو النهارده للاسف هيكون خطير. مش بس خطير، يعني انتوا هتبقوا فرحانين بانكم بتشوفوه، لا الفيديو ده خطر عليا، لان الفيديو النهارده هجرب تجارب خطيره مع كلاب مش واخده عليا وكلاب شرسه جدا. في فيديو النهارده قررت اسافر القاهره مخصوص عند مزرعه الفريده عشان اجرب بدله العظم، والبدله دي لما بتتلبس هيتسيب عليا كلاب من اشرس الكلاب في المزرعه. ده تحدي هنجربه، وان انا هتحبس في قفص وفي كلاب شرسه هتتسيب عليا، وفي تحديات تانية هنعملها في الفيديو. بس خلونا نمشي لحظه بلحظه مع بعض من غير كتير. يلا بينا على القاهره.